نكملوا la série d'exercices. Le poids et la masse. On doit l'exercice 3. Alors, l'intensité du poids d'une personne à Casablanca est 490 newtons. Sachant que l'intensité de pesanteur à Casablanca est 9,8 newtons par kilogramme. 1. Retrouvez la masse de cette personne. Alors, on a le poids. On a l'intensité de pesanteur à Casablanca. On a la masse de cette personne. Alors, on va voir la masse et le poids. P est égal à M fois G. يعني le poids de la personne Casablanca. Il y a la masse de la personne fois G, l'intensité de pesanteur Casablanca. Il a le lieu, le place, qui a la valeur de G. Alors, هنا طلبوا منا اننا نحسبوا لا ماس. alors باش نلقاو لا ماس غادي نقسموه هنايا على جي ونقسموه هنايا على جي. alors هنا غادي تبقى لي ام لا ماس وهنا غادي يبقى لي سي بي ديفيزي par جي. alors بالنسبه لو بوا في كازابلانكا سي 480 نيوتن وبالنسبه لجي في كازابلانكا سي 9,8 نيوتن par كيلوغرام. alors هنا عندي نيوتن وهنا نيوتن par kilogramme. Alors, غادي نختزلو بنيوتن وغادي تبقى لي la masse en kilogramme. وغادي نلقاو la masse est égale 50 kg. De calculer l'intensité de son poids à Paris. On a l'intensité de pesanteur Paris, c'est 9,81 newtons par kilogramme. On a غادي نستعملو même relation. Alors, P, le poids Paris, نزيد هنايا P, يعني Paris وهنايا Casablanca, est égal la masse de cette personne fois G Paris. Alors la masse ما كتبدلش puisque la masse ne change pas. يعني la masse ديال هاد la personne في كازابلانكا هي la masse ديالو في باريس هي la masse ديالو في اي بلاصه اخرى لان ما كتبدلش لا فالور ديالها. وبالنسبه للجي عطاوها لينا. او بالنسبه لا ماس 50 كيلوغرام بالنسبه للجي سي 9,81 newtons par kilogramme. Au calcul, le poids de cette personne à Paris, c'est 490,5 newtons. Alors, هنا يقدروا يعطيوكم مباشرة هذا السؤال الثاني. يعني ما يعطيوكمش هذا السؤال الأول هذا وغادي دوزو ميم ايتاب لأن ضروري خاصكم تلقاو لا ماس. لا ماس كيفاش غادي تلقاوها؟ غتخدموا هاد لو بوا في كازابلانكا ou l'intensité de pesanteur لان الا عرفنا بي و جي كنقدروا نعرفوا لا ماس ولا ماس الا عرفناها راه ما كتبدلش. يعني هنا نقدروا نكتبوا بان لا ماس نو شونج با نو ديبون با دو ليو يعني كتبقى عندها ميم فالور. عاد كنكملوا يعني واخا يعطيوكم غير السؤال الثاني بوحدو راه ضروري ما تحسبوا لا ماس. Dans l'exercice 4, on considère une pomme en équilibre suspendue par un fil d'un dynamomètre au point A. هنا عندنا واحد التفاحه معلقه في واحد الخيط ديال الدينامومتر. 1. Faire le bilan des forces exercées sur la pomme puis classer ces forces en force de contact et force à distance. Alors بالنسبه les forces exercées sur la pomme كاين هذا le fil de dynamomètre. alors غادي نكتبوا la force exercée. alors la force exercée par le fil de dynamomètre و puisque هاد لو فيل راه او كونتاكت مع هاد لا بوم يعني راه كيتلاقى معاها وبالتالي هاد لا فورس كنقولوا سي اون فورس دو كونتاكت. الوغ هنايا فورس دو كونتاكت لان كاين واحد لو كونتاكت entre le fil et la pomme. بالنسبة la force الثانية c'est le poids. alors فاش كنقولوا le poids de la pomme كنقصدوا بها la force exercée par la terre sur la pomme. alors le poids de la pomme. وهي force à distance. alors هنا نكتبوا force le type ديالها force à distance. De donner l'énoncé de conditions d'équilibre d'un corps solide soumis à deux forces. alors هنا question de cours يعني خاصكم تكونوا حافظين هاد الكونديسيون d'équilibre راه عندكم في الدرس ديالكم. يعني lorsqu'un corps soumis à deux forces est en équilibre alors les deux forces كيكون عندهم même ligne d'action même intensité كيكون
يكون عندهم سونس اوبوزي بحال الحاله ديال هاد لابوم. فاش شفنا لو بيلون دي فورس قلنا بان كاينين دو فورس، كاين لا فورس اكزercée بار لو فيل وكاين لو بوا دو لا بوم. الوغ وعندنا بان هاد لا بوم اون اكيليبر. الوغ هاد لي دو فورس غيكون عندهم ميم ليني داكسيون و ميم انتونسيتي و دو سونس اوبوزي. الوغ هادشي فين كينفعنا هاد لي كونديسيون ديكيليبر اننا نستنتجو لي كاركتيرستيك دي فورس. Alors, 3, déterminer les caractéristiques des forces P et F. Alors, P, يعني راه رمزو le poids دائما كنرمزو ليه ب P. وبالنسبة لهاد la force exercée par le fil رمزو ليها ب F. Alors, بالنسبة للpoint d'action نبداو ب le poids. Alors, le poids دائما point d'action, la point d'application هو le centre de gravité du corps ولا هنايا de la pomme. راه رمزو ليها هنا بالجي، ما عرفتش واش غتبان لكم. إذن هنايا كنرمزو ليها ب جي. بالنسبة لليني داكسيون قلنا دائما يا لا droite verticale. إذن لا droite verticale qui passe par G, qui passe par le point d'action, par G. بالنسبة le sens إذن de G vers le bas. بالنسبه للانتونسيتي الوغ باش نعرفوا هاد لانتونسيتي خصنا بعدا نعرفوا لانتونسيتي دو اف. نمشيو بعدا لي كاركتيرستيك دو اف. بالنسبه للبوين داكسيون هي البوين دو كونتاكت اونتر لو فيل دو دينامومتر وما بين هاد لا بوم هادي. راه عطينا هاد البوين هادي رمزو ليها ب ا. اذن سي لو بوين ا. بالنسبه لا ليني داكسيون راه عندهم ميم ليني داكسيون. الوغ نكتبوا لا droite verticale qui passe par A. ولا نقدروا نقولوا qui passe par G. ولا من هنايا عطينا دو بوين A و G نقدروا نكتبوا من الاول لا droite AG. بالنسبه ليهم بجوج ميم ليني داكسيون يعني ميم droite نكتبوا لا droite AG. بالنسبه لو سونس الوغ الا كان هاد لو بوين vers le bas الوغ هاد F غادي تكون vers اذن de A vers le haut. اذن vers le haut. إذن إما نقولو دو A vers le haut ولا نقولو غير vers le haut. بالنسبة للانتونسيتي هي اللي كيعطيها لنا هاد لو دينامومتر. الوغ هاد لو دينامومتر راه كيعطينا شحال لانتونسيتي دو لا فورس exercée par le fil du dynamomètre sur la pomme. الوغ كيعطينا سي 2 نيوتن. الوغ إلا كانت هادي 2 نيوتن راه حتى لو بوا سي 2 نيوتن لأن قلنا بأن عندهم ميم انتونسيتي. الوغ سي 2 نيوتن. Alors 4, représenter les deux forces en utilisant l'échelle 1 cm pour 1 newton. يعني pour représenter la force, يعني le vecteur force, alors كنحتاجو une flèche. Alors la flèche منين كنبداو l'origine ديال هاد الفيكتور كنبداوها من البوان d'action. Alors نبداو بعدا ب le poids de la pomme. Alors كنبداو البوان d'action c'est G. يعني هاد la flèche غادي نبداوها من G. فين غادي نمشيو واش vers le haut ولا vers le bas. اذا كنمشيو لو سونس دو جي vers le bas. وهنايا بالنسبه لا ليني داكسيون يعني كتعطينا بان راها فيرتيكال و vers le bas. دابا الطول ديال هاد لا فليش يعني فوقاش غادي نحبس. غادي نستعملو دابا لانتونسيتي يعني غادي نرجعو ليشيل. هنا عندنا في لانتونسيتي 2 نيوتن وليشيل اللي عطاونا قالوا لنا بان نمثلو كل 1 نيوتن ب 1 سنتيمتر. حنا عندنا 2 نيوتن يعني غادي نحتاجو 2 سنتيمتر. وبالتالي كنحسبوا من البوان جي vers le bas 2 سنتيمتر يعني هاد لا longueur de la flèche غادي تكون 2 سنتيمتر. alors هادي هي la représentation du poids de la pomme. pour représenter F يعني la force exercée par le fil du dynamomètre كنبداو من البوان d'action. alors le point d'action c'est A يعني غادي نبداو من هاد البوان A غادي نمشيو vers le haut و la droite la ligne d'action راه verticale و vers le haut يعني الطول ديال هاد لا فليش حتى هو 2 سنتيمتر لان عندي هنايا 2 نيوتن. وبالتالي غادي نحسبوا من A يعني من هاد البوان d'action الفوق 2 سنتيمتر. هادي لا représentation de la force F.
5. Calculer la masse de la pomme, sachant que l'intensité de pesanteur est 10 newtons par kilogramme. Alors, on a la relation entre l'intensité de poids et la masse. Alors, P est égal à M fois G. Brinehna la masse. Alors, la masse est égale le poids, l'intensité de poids divisé par G. يعني هنا كنقسمو على G وهنا كنقسمو على G باش يبقى لنا في هاد الطرف غير M. Alors, pour P, c'est 2 newtons, يعني كيعطيها لي لو دينامومتر هي هادي c'est 2 نيوتن. بالنسبة ل G c'est 10 نيوتن par kilogramme. غادي نختزلو بالنيوتن غادي يبقى لي لا ماس en kilogramme. alors غنلقاو c'est 0,2 kilogramme. هادي هي لا ماس دو لا بوم. بالتالي كنكونوا سالينا لا سيري ديكزارسيس، يعني دي زيكزارسيس اللي هما بساط وبحال هكا كيكونوا في الامتحان. يعني خصكم غير تكونوا فاهمين الدروس اللي قبل، كيفاش تجبد لي كاركتيرستيك دون فورس، كيفاش تمثل هاد لا فورس، كيفاش تقد تطبق هاد لا كونديسيون ديكيليبر باش تستنتج لي كاركتيرستيك دون فورس. يعني مثلا ما كنتيش عارف لانتونسيتي ديال واحد لا فورس وعارف لانتونسيتي ديال لا فورس الاخرى، كتطبق لا كونديسيون ديكيليبر. يعني كتعرف بان راه خصهم يكون عندهم ميم انتونسيتي. تعرف العلاقه اللي كتجمع ما بين لو بوا ولا ماس، تعرف بان لا فالور دو لا ماس ما كتبدلش. يعني مفاهيم اللي هما بساط. الا قريتو الدروس ديالكم راه ما غادي تلقاو حتى مشكل في لي زيكزارسيس.